السلام عليكم ورحمة الله. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم واحد la tarte ديال التفاح. ديك المرة درناها ب la pâte feuilletée، اليوم غادي نديروها ب la pâte brisée. غادي نحتاجو واحد la pâte brisée، اللي مولف تيشريها راه غادي يشريها، اللي باغي يصوبها تيصوبها. غادي نحتاجو جوج تفاحات حتى لثلاثه، الا كانوا كبار جوج، والا كانوا متوسطين ثلاثه. وغادي نقطعوهم على هذا الرق هذا، يكونوا رقاق باش يطيبوا لينا مزيان. تنستفوهم بهذه الطريقة هذه على الدورة ديال la tarte. من بعد غادي نحتاجو l'appareil، ومن قبل غادي نهزو واحد sachet تاع vanille، غادي نرشوه كامل على هذاك التفاح. غادي نحتاجو جوج بيضات. هنايا عندي la cassonade، بالنسبة للناس اللي ما عندهمش la cassonade يستعملوا غير السكر الابيض. 3 المعالق ديال السكر، معلقه ديال القرفه، ومعلقة كبيرة ديال ال vanille السائلة. وغادي نحتاجو 225 سنتيلتر ديال la crème liquide. تنطربو غير بالطراب اليدوي، وتنخويو على la tarte ديالنا وتندخلوها للفران. تتخرج على هذا الشكل هذا. بالصحة والراحة، تتجي هائلة، جربوها ما غاديش تندموا. السلام عليكم.